السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو غنعرفوا فيه كيفاش غنصاوبوا قناة ناجحة بعد التحديثات 2023. قبل ما نبداو الخوت هذا الفيديو، ما تنسوش ديروا واحد اللايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد، وما تنسوش تخليو لنا التعليق ديالكم. نبداو الخوت. اولا غندخلوا اليوتيوب، غنمشيو لديك الفوقانيه، غندخلو عند إدارة حساب على جوجل بحال هكا الخوت، غنوريكم عليها. غتبان لينا واحد الزائد الفوق الحسابات، غنوركو عليها، غتدخلنا نيشان باش نصاوبو الحساب ديالنا. من بعد الخوت غنديرو انشاء حساب، غنديرو الخوت انشاء حساب لنفسي بحال هكا الخوت. غطلع لينا بحال هكا اسم الاول، اسم العائله، حنا غنديرو فيه مصطفى، المهم بحال السمية ديال القناة مصطفى ازناك باش نشرحو فيه للمشاهدين. من بعد الخوت كنديرو مصطفى بحال هكا، كنديرو تحت منها ازناك. من بعد الخوت كنديرو التالي. من بعد كتطلع لينا بحال هكا، خصنا نديرو الجنسية، خصنا نديرو اليوم، خصنا نديرو الشهر، وخصنا نديرو العام، تاريخ الازدياد. المهم الخوت ماشي مهم ديروا التاريخ ديالكم، ديروا اي تاريخ ماشي مشكل. المهم كنديروا التالي، كتطلع لنا بحال هكا. خصنا نختاروا الجيمايل وخصنا نختاروا كلمة السر. المهم داكشي المعلومات الشخصية ديالكم، ونديروا التالي. التالي كطلع لنا بحال هكا، خصنا نديرو كلمة السر اللي غتعقلوا شي كلمة سر، المهم اللي غتعقلوا عليها، ولا قيدوها في شي ورقة، وحتى الجيميل قيدوه في شي ورقة باش تعقلوا عليه حيت باقي غيخصكم. من بعد كطلع لنا بحال هكا رقم الهاتف، بديتو ديروا رقم الهاتف ديالو، ما بديتوش ديروه حتى في الاخر وديروه، كديروا التخطي التالي، كتطلعوا بحال هكا، كتوافقوا، كدير اوافق بحال هكا. connexion شوية ثقيل. من بعد تم انشاء حساب. المهم صافي كملنا الحساب ديالنا اللي غنصاوبوا عليه قناة. من بعد الخوت كيطلع لنا داك الحساب، خصنا نوركو عليه بحال هكا بحال هكا، وخصنا نطلعو للفوق بحال هكا. الخوت كنغطيو الشاشة على حساب حقوق الطبع والنشر. من بعد كنوركو على ديك قناتك بحال هكا، كتدخلنا نيشان للقناة. صافي الخوت كطلع لنا هاد الواجهة، غنديرو انشاء قناة بحال هكا. ها هي الخوت انشاء قناة. ها هي الخوت القناة ديالنا مصاوبه ناضيه، باقا شي مهم. خصنا ندخلو لجوجل نصاوبوها مزيان بحال هكا الخوت. ها هي كلشي مصاوبه، و خصنا نوركو على هادي باش نصاوبو ليها صورة الغلاف. هاد صورة الغلاف هي المهم، الصورة الشخصية، الاسم اللي بغيتي تدخلي داك الاسم، الاسم اللي غدير في القناة، الاسم المعروف، المهم الوصف ديال القناة، الخصوصية. نتوما الخوت تقادو هادشي، كل واحد يدير داكشي ديالو، حنا ماشي مهم باش نقادوها. وغديروا شي تصويره اللي هي زوينة، والعنوان الخاص بالقناة، كلشي غتقادو داكشي الخوت. من بعد كنخرجوا كندخلوا لجوجل، كندخلوا لجوجل كروم. من بعد الخوت كتبان لينا هاد الواجهة بحال هكا، كنوركو على الصفحة ديال اليوتيوب. اللي ما بانتليش الصفحة ديال اليوتيوب يقيدها تما يوتيوب ويدخل ليها. من بعد كتبان لينا هاد الواجهة بحال هكا الخوت، خصنا نوركو على دوك ثلاثة النقاط ونديرو بحال الا خدامين في ال PC بحال هكا. من بعد الخوت كنوركو على ديك الحساب ديالكم، كتوركو عليه. من بعد الخوت كتبان لينا هاد الواجهة بحال هكا، اللي ما بانت ليه هاد الواجهة بحال هكا راه عنده شي مشكل يرجع يصاوبو. اللي ما بانتش ليه هاد الواجهة بحال هكا راه عنده شي مشكل. من بعد الخوت كنوركو على ديك الزرقاء بحال هكا، ديك اللعيبة الزرقاء كطلع لينا قناتك، كطلع لينا بزاف ديال الحاجات. خصنا نوركو هنا على قناتك، كتدخل على الخوت بحال هكا، كدير تخصيص القناة، كنوركو على ديك تخصيص القناة، كتدخلنا نيشان بحال هكا الاستديو يوتيوب. الا ما عندكش استديو راه كيعطيوك باش télécharger، الا عندك راه كيدخلوا لك نيشان. انا déjà عندي. من بعد كدير متابعه، كيقول لك اهلا مرحبا بك في استديو يوتيوب. من بعد الخوت كتدخلوا للاستديو، من بعد كتقادو المهم داكشي كيكون المعلومات الشخصية ديالكم هنا، داكشي الشخصي ديالكم. من بعد الخوت تم انشاء قناة ناجحة 100%. انا الخوت صوبت القناة ديالي بحال هكا والحمد لله ناجحة. صافي الخوت حنا رجعنا اليوتيوب. من بعد الخوت نتوما تصاوبوا ديك الصورة ديال الغلاف وتصاوبوا اسم الصفحة وداكشي. المهم الخوت صافي كيفاش، وديك الساعة كدوز 24 ساعة كترفع فيها فيديو ديالك وكتبقى تطلع في محركات البحث بحال هكا. انشاء فيديو وكتلوح الفيديو ديالك بحال هكا. المهم الخوت هنا كيسالي الفيديو ديالنا، ما تنسوش ديروا واحد ال like وتشتركونا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد، وتسناو فيديو جديد اللي غنشرحوا لكم فيه اكثر، وغنوريكم كيفاش غترفع فيديو في اليوتيوب. كان معكم مصطفى أزناك، السلام عليكم.